ينفع اخد ده بس البنت الصغيره؟ طب ما انا اوزن لك كام؟ انا عايز اقول لك على حاجه، وانا محرج منك قوي بصراحه. لا انت على دماغي. بصي انا بصراحه والله مش معاه الا هو جنيه فكه، فاهمه؟ فانا بنتي الصغيره طلبت مني ايه، بس ايه، قالت لي نفسي اكل سفندي وبتاع. طب ماشي انا هديك واحده. طب واخواتها؟ هو مفيش الا انا وهي بس وامها، يعني احنا لسه ربنا ما كرمناش بحد تاني. فانا بس كنت محتاج لو واحده بس عشان هي ما تزعلش مني بس. لا انا ممكن اعمل لك كيلو وتحت امر. ولا عشان انا برضه ما كنتش جاي عليكي فانت. لا مش هتيجي عليا. اسمعي بس هقول لك على حاجه. لا مش هتيجي عليا، ممكن اعمل لك كيلو بس انت ما بتشتغلش ليه؟ ما انا شغال والله، بس المشكله انت عارفه ان احنا في اخر الشهر، وانت عارفه بقى ان انا عندي بامبرز وبتاع وحاجات من دي، فالدنيا معايا بايظه. هو ما فيش حد بيفضل على شغلانته، لازم تشوف شغلانه ثانيه عشان تسند معاك وأنا بيتك وتسند معاك دنيتك. وانا والله بصي يعني انا شغال بصي بايديا واسنان، بنزل من الساعه 12 الصبح بخلص الساعه 12 بالليل. ربنا يعينك يا سيدي. واللي انا انت النهارده بس اللي هم ادونا اجازه، فانا كان لازم اجيب لهم اي حاجه، وما رضاش يدينا حتى سلفه اصحاب الشغل. خلاص، واللي انت عايزه انت تعالى خده، بس يا ريت ان انت تشوف يعني مصلحتك. في ناس كتير دي عايزه ناس تشتغل، ان انت تساعد بيتك وان انت ما تحتاجش لحد. انا هديك، غيري ممكن ما يديكاش، يعني انا ممكن اديك لو انت رحت لحد تاني مش هيرضى يديك. لكن انت بقى افرض هي طلبت حاجه اغلى من كده. أيوة. والحاجه مش قيمتك والفرش كله مش قيمتك، بس افرض هي حاجه طلبت حاجه اكتر من كده. طبعا لو طلبت حاجه اكتر من كده ومثلا ودخلت عند حد وهي غاليه عنده مش هيرضى يديها لك. ايوه حصل. هو مش هيرضى يديها لك. لكن طب ما فيش شغل طيب هنا مثلا مع حد تعرفيه ولا حاجه؟ في محلات هنا عايزين ناس تشتغل، ويا ريت ان انا لو انت عايز اشوف لك شغلانه اشوف لك وعدي عليا برضو وانا ارد عليك. انا عادي مفيش مشكله. لكن هي عشان الاحراج. لكن هي كيلو مش هيأثر معايا و2 كيلو مش هيأثر معايا في حاجه، بس احنا بنتكلم فيما بعد. دلوقتي طلبت استفندية، يا ترى هتطلب ايه منك وانت ما معكش؟ حصل. يعني يا ترى تطلب ايه وانت ما معكش؟ لكن انت لما يكون معاك وبنتك او مراتك او بيتك طلب حاجه، عارف ان انت معاك وعارف ان انت هتقدر تجيبها. ايوه بالظبط. بص انا برضه عشان ما كنتش اجي عليك، انا مش معايا الجنيه ده بصراحه. لا وانا مش هاخده، وربنا يسترها معاك والف هنا. الف هنا اللي هياكله وشكرا. وانا برضه مش هينفع ان انا امشي برضه كده. انا مسامحه والله، بس انا مش بكلمك عشان كده. انا بكلمك عشان فيما بعد. أيوة. انت تعرف تجيب لها اللي هي عايزاه، ما بكلمكش عشان كده. او بكلمك اللي انا اديتها. ايوه انا ما اديتكاش، هي طفله اللي هتاكلها والف هنا اللي هياكل. بص انا عايز اقول لك على حاجه، بس انا حاسك هتتضايق مني. اسمك ايه؟ اسمي عز. ماشي يا استاذ عز. بص انت بص، انا كل ده كنت بصور معاكي فكره فيديو، هتتضايقي مني او هتزعلي مني؟ لا وانت على دماغي والتصوير على دماغي، لانك انت ما عملتش حاجه غلط معايا. انت دخلت اللي انت عايز حاجه وانا قلت اللي انا هديها لك وبنيه مسامحه اللي انا هديها لك، بس انا برجع اقول لك شوف لك شغلانه على كلام اللي معايا. انا بهزر، كل ده اصلا انا شغال الحمد لله وانا مش محتاج الاستفاده ده ولا حاجه. انا كل ده كنت بعمل فيك بس اختبار كده. خلاص يا سيدي، وانت على دماغي وربنا يسترها معاك. انا عايزك تقولي للناس كلها عنوانك هنا بتاع المكان عشان كل اللي بيتفرج علينا برضه يجي يغزل. انا عنوان جديله، سوق جديله جنب جور المضيافه. برضه كل اللي بيتفرج علينا برضه باذن الله في يوم اللي هيجي يغزلك برضه. وبجد والله مش عارف اقول لك على الموقف الجميل ده. لا ربنا يسترها معاك ويفديك. كل اللي سمعناه ده احب نزيع عادي، مفيش مشكله. اتفضل زي اللي انت عايز تزيع. لا عادي مفيش مشكله. ماشي يا حبيبي، مع الف سلامه.